من قلب الحدث، من قلب الحدث بدي ابعت رسالة لوزير الإعلام. أنا أهلي بالبيت متابعين 5 مسلسلات، لهم 5 أيام ما عم يحضروا ولا مسلسل منهم. مين بيعوض لهم الحلقات اللي راحت عليهم؟ مين؟ وين وزير الإعلام؟ أمي بتحضر مسلسلات تركية، 5 أيام ما حاضرة ولا مسلسل منهم. مين بيعوض لهم للحلقات؟ مين؟ يعني بتلاقوا كل شيء بالمظاهرة، حتى الكفار. حدا جاي حابب يشارك. شو هالدولة هيدي؟ وجهوا تحية للعون، بيقولوا لعون يا عيب الشوم، نحن لبنانية عم نموت من الجوع ما عم ناكل، حتى لو كنا شراميط نحن عالم عم هاي. الزفت اعوج، الطاولة مش عم تهدى، بدنا نلعب بالفوت بالخرا. امر الله، لا في كهرباء ولا مي ولا ارض جالسة. هذا شو مطالبك انت؟ جلسوا لنا الزفت لنلعب بيبي فوت اقل شيء. لكن لو هدوا الكنايس المسيحي بالمسجد بيصلي، لو حرقوا كل المساجد المسلم بكنيسة بيصلي. لكن لو هدوا الكنايس المسيحي بالمسجد بيصلي، لو حرقوا كل المساجد المسلم بكنيسة بيصلي. لا نريد، لا نريد ذلنا المؤبد وعيشنا المنكد، ذلنا المؤبد وعيشنا المنكد. لا نريد بل ولعبي إلنا ما خلوا، ولعبي إلنا ما خلوا، ولعبي إلنا ما خلوا. وكنا نقول السنيورة، وكنا نقول السنيورة، وإجانا الأعرف منه. وكنا نقول السنيورة، وإجانا الأعرف منه. شو بدك تتكذب بعض، وشو بدك تتكذب بعض، يا بري ويا رندا وسعد، ويا بري ويا رندا وسعد. بري ومرته ما ملوا.